السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم ممدوح بهاري من مصر. أحب أقدم أسمى معاني الشكر للكوتش أحمد القدسي وطاقمه جميعا على ما قدموه لنا في الدورة، فقد أخذ بأيدينا من ظلمات الجهل إلى نور العلم بعالم التسويق الإلكتروني، وغاص بنا في بحر الواسع وأمتعنا بدرره المكنونة وقواعده الأساسية، ومنها أن المال ليس له محدودية، وأحب لأخيك ما تحب لنفسك، الأمان بضاعة الضعفاء، العمل بضاعة الأقوياء، وغيرها كثير. ونشهد الله أنه لم يقصر معنا أبدا، ونترك له مكافأته، لأننا لن نوفيه حقه وهو وطاقمه مهما قلنا من كلمات، فهي تعجز عن شكره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.